السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا ان شاء الله الدرس ديال الكتاب ميزابرونتيساج اون فرونسي ديال المستوى الثالث ابتدائي في الصفحه رقم 60. دونك هنا عندنا جيكوت اي جو ريبير. عندنا لو درابو كتعني الرايه. حنا عندنا هاد الكلمه الثانيه ان اوتوبوس هي على باس كتقرا اوتوبوس، ولكن حيت مسبقه بان كنديروا لا ليازون ما بين ان و ا كتولي ان اوتوبوس، كتنطق ان اوتوبوس. لو سون اللي غادي نقراو اليوم اللي هو او بلا لتر او ب ا او او ب او ا او. اول تمرين عندنا écoute, tape les mots puis écris le nombre de syllabes. دونك غادي نشوفوا لو نومبر دو سيلاب في هاد الكلمات اللي عندنا هنا ملفوقين بهاد الصور. اول حاجه عندنا ايبول اللي هي الكتف، كنشوفوا هنا عندنا بول دونك عندنا دو سيلاب. ثانيه اوتوبوس كنسمعوا اوتوبوس دونك هنا عندنا جوج. ثالثه عندنا غاتو دونك هنا عندنا حتى هي جوج. وهنا عندنا دو اللي هو الظهر، ما هنا كيعنيو بها الظهر، واخا الصوره دايرين فيها محفظه ولكن دو اللي هي الظهر كنسمعوا وحده دو. ندوزو للتمرين الثاني. هنا عندنا écoute et repère le son qui se répète en cochant sa case. écoute et repère le son qui se répète en cochant sa case. دونك غادي نسمعوا الكلمات ديال هاد الصور اللي عندنا هنايا. هنا كل صوره شنو كتبين لينا، وغادي نشوفوا داك لو سون او فين كنسمعوه، واش في الاول ديال الكلمه ولا في الاخر ديال الكلمه ولا في الوسط ديال الكلمه. اول صوره عندنا هنايا ديال الجمل اللي هو شامو كنسمعوها في الاخر ديال الكلمه. هاد الصوره هنايا سابو فين كنسمعوها حتى هي كنسمعوها في الاخر ديال الكلمه حيت كنقولوا سابو. هنا عندنا اوتوبوس كنسمعوها في جوج، دونك كنسمعوها في الاول وفي اوتوبوس كنسمعوها في الاول وفي الاخر. هنا ندوزو للتصويره الرابعه. هنا الا درنا ان هاد الصوره بغاو يعني لنا بها il fait beau يعني بو الجو جميل، فانها غادي تكون كتكتب بو بحال هكا بي او ا او هكا. الا عناو بهاد الصوره بو. الا عناو بها ان شي شهر زوين ديال العام بحال نوفمبر حتى هي غتكون عندنا في الاول. المهم هنا الا اعتبرنا ان هاد الصوره كتعني بو فكنسمعوا او في الاول. ندوزو للتمرين الثالث. entoure le son o chaque fois que tu le vois. donc le son o chaque fois que tu le vois يعني او اللي كيعنيو بها لا لتر او ولا ا او ولا او ا او. نبداو باول كلمه اللي هي كارنيفور، كتبان لينا هنايا او. دونك غادي نونطوريو لو سون اللي هو هذا. الكلمه الثانيه نوفمبر دونك لو سون او هو عندنا في الاول ديال الكلمه. هنا عندنا دي سابو هيا فين عندنا لو سون او. الكلمه الرابعه غيشو دونك لو سون او هو ا او. هنايا هذا هو اللي كيعطينا داك لو سون او. هنا عندنا بوكو دونك هنا كنسمعوا بو وفي الاخر كو ماشي نفسها، دونك هذه هو اللي عطينا لو سون او. هنا عندنا ان ميلون دونك هنا ما كنسمعوش لو سون او، واخا كاينه لا لتر او ولكن كنسمعوا ان ميلون. هنا عندنا ان شامو، هنا فين عندنا لو سون او. هنا عندنا ان سومون دونك هنا فين كنسمعوا لو سون او، ولكن هذا كنسمعوا لو سون اون واخا عندنا لا لتر او. هنا عندنا لارتيشو هاد ا او هي اللي عطينا لو سون او.
ندوزو للتمرين اللي موراه اللي هو التمرين الرابع. Entoure les mots qui contiennent le groupe de lettres O, E, A, U ou A, U chaque fois que tu les vois. Donc هنا عندنا un veau عندنا E, A, U. Donc غادي نطوريوها. نجيب قلم. حنا انطورينا الكلمة الأولى. هنا عندنا un ballon. هنا هما شنو طالبين منا؟ لي مو كي كونتيان لو جروب دو لتر. ماشي بحال التمرين اللي قبل طالبين لنا لو سون. ملي كتكون الكلمه الحرف بحال هكا كيعنيو بها لو سون، هادي كيعنيو بها لو سون او، ولكن في هاد التمرين طالبين لنا فين ما كيبان لنا الحرف او. هنا هو الحرف او عندنا هنا في بالون. هنا عندنا ان نوفو، عندنا مجموعه الحروف اللي طالبين اللي هي او ا او. هنا عندنا ان بيانو، عندنا او اللي طالبين. عندنا ان سابو، هي او اللي طالبين. شو عندنا ا او اللي طالبين. اون اوتوروت عندنا ا او اللي طالبين و او. هنا ان شابو عندنا او ا او اللي طالبين. ان مو عندنا او. ان شامو عندنا او ا او. ان لو، هنا لو مكتوبه ب او ماشي ب ا، دونك ما ندوروش عليها. ان بو عندنا او. لو دو عندنا او. دونك ندوزو للجهه الاخرى لصفحه 61. هنا عندنا لي سيلاب. لي سيلاب بي و او كتعطينا بو، دي و او كتعطينا دو. هنا جي و او كتعطينا غو. كا و ا او كتعطينا كو. ال و ا او كتعطينا لو. ام و ا او كتعطينا مو. ان و ا او كتعطينا نو. ار و او ا او كتعطينا رو. اس و او ا او كتعطينا سو. تي و او ا او كتعطينا تو. في و او ا او كتعطينا فو. دونك نعاودو نقراو لي سيلاب. عندنا بو، دو، فو، غو، كو، لو، مو، نو، غو، سو، تو، فو. ندوزو للتمرين السادس. قال لنا لي لو تكست بوي كوش فري و فو. دونك غادي نقراو هاد النص وغادي نكوشيو هنا واش فري ولا فو. هنا عندنا واحد 3 ديال الجمل وحداهم فري و فو. دونك غادي نقراو هاد النص ونتاكدوا واش كل جمله صحيحه ولا خاطئه. عندنا تيتريت et Samy sont les apprenants de la coopérative scolaire. Titrit et Samy sont les apprenants de la coopérative scolaire. Ils ont acheté de beaux livres pour la classe. Ils ont acheté de beaux livres pour la classe. Leurs camarades sont très contents. Ils ont dit merci beaucoup les amis. دونك هنا غادي نعاودو القرايه وغادي نردو البال لي ليزون فين كنديروهم. عندنا تيتريت et Samy sont les apprenants de la coopérative scolaire. Ils ont دونك هاد اس مع او كنقراوها زون. ils ont acheté ما كنقراوش ils ont acheté، ما كتجيش كنديروا ليزون ما كنعاودوش نتبعوها حيت لا قلنا ils ont acheté ما كتجيش باينه. ils ont acheté de beaux livres pour la classe. Leurs camarades sont très contents. Ils ont dit هنا عاوتاني لا ليزون merci beaucoup les amis. هنا عاوتاني لا ليزون. هنا لا فراز اللي عندنا تيتريت et Samy ont acheté des gants. هنا قالوا لنا بلي راهم شراو دو بو ليفر بور لا كلاس. دونك هنايا اللي قالنا acheter des gants راها فو. الجمله الثانيه leurs camarades sont très contents. ها هي عندنا leurs camarades sont très contents فرحانين بزاف. دونك هاد الجمله فري. ils ont dit au revoir les amis. ils ont dit au revoir les amis. هنا عندنا ils ont dit merci beaucoup les amis. هنا قالوا merci ماشي au revoir. دونك هاد لا phrase est faux. هنا عندنا les mots outils. ils ont acheté des livres.
ils sont contents. دونك هنايا عندنا لو فيرب acheter conjugué le passé composé. هنا l'auxiliaire اللي درنا هو l'auxiliaire avoir. ils ont acheté. هنا عندنا ils sont contents. هنا عندنا ils sont contents اللي كتعني هما فرحانين. دونك ندوزو للسابع. عندنا relie chaque mot au dessin qui lui correspond. relie chaque mot au dessin qui lui correspond. هنا عندنا 4 الكلمات مع 4 ديال الصور. غادي نجيبو المسطره ديالنا وغادي نجيبو القلم ديالنا حتى هو ونقراو. اول كلمه ان دي سابو. دي سابو. الكلمه الثانيه ان ارتيشو. الكلمه الثالثه ان شابو. الكلمه الرابعه ان اوتوبوس. دونك هنا عندنا 4 ديال الصور. غادي نشوفو دي سابو. هذه هي الصوره اللي كتبين لنا دي سابو، هي هذه الاخيره. غادي نجيبو المسطره من النقطه الخضراء للنص ديال الصوره ديالنا، كنجيو بالقلم وكنديرو الخط. ما كنخطوش غير بيدينا، ضروري من المسطره باش كيجي داكشي نقي. ان ارتيشو هو هذا، كنديرو بحال هكا خط. ان شابو هذا هو لو شابو، كنديرو خط نيشان. وان اوتوبوس هي الصوره الاولى، كنجيبو من النقطه الخضراء للنص ديال الصوره وكنديرو خط. هنا في التمرين الاخر عندنا écrit، خصنا نكتبو لي لتر او ou AU ou EAU ou un taureau, un tonneau. Le bébé a 2 chaussons. دونك اول حاجه خصنا نكتبوها هي لا لتر او. كنجيو مع السطر كنديرو دويره وكنديرو واحد الدويره صغيره الفوق بحال هكا او. حتى هي ما كنفوتوش فيها هاد جوج سطور الاولين. ديما لا لتر ما كنفوتوش هادو بحال ا يو او او، ديما غير ما بين هاد الجوج او بحال هكا. ثاني حرف عندنا هو ا يو. كنديرو واحد الشريطه بحال هكا دويره ما بين هاد جوج سطوره، و او بحال هكا عندها جوج سنينات الفوق. نعاودوها هكا او بجوج سنينات الفوق وهكا شريطه دويره ما بين دوك جوج سطوره و او. ثالث حاجه خصنا نكتبو هي او ا او هكا او ا او. عاوتاني او ما بين حتى هي ما بين دوك جوج سطوره، ا حتى هي و او حتى هي. الكلمه اللي خصنا نكتبو هي ان طوغو. غادي نجيو لهنا غنديرو هكا انقطاع او هكا واحد الخطيط او بجوج سنينات الفوق، ان جوج سنينات لتحت، تي بهاد الطوله وكنجيبو الخط ما بيناتهم كتبان هكا ا او ار بهاد الدويره صغيره الفوق كننزلو او ا او بحال هكا ان طوغو. الكلمه الثالثه الرابعه عفوا الثانيه، الكلمه الثانيه هذه عندنا ان عفوا او ما كنطولوهاش غير هكا. سالا لي ستيلو، نجيب ستيلو احمر. هنا بحال هكا ان تي كنجيبوها هكا هاد الخطيط بيناتهم، او ما كنفوتوش السطر الاول، ان بجوج سنينات لتحت وان وحده اخرى او ا او بحال هكا. لا فراز اللي خصنا نكتبو هي ال ينكتبوها بحال هكا ال او ينكتبوها هكا كيف ما دايرين في الكتاب هكا. لو بي هكا تنديروها واحد الدويره صغيره او اكسون، بي وحده اخرى بهاد الدويره، ا ما بين جوج سطوره، دي دويره صغيره بحال هكا وهاد الخطيط ديالها هكا او او اكس شوسون كنديرو سي اش ا او اس هكا او ان اس بحال هكا.
دونك هادو هما اللي طالبيننا نكتبو او من موراها AU EAU un taureau un tonneau le bébé a deux chaussons